صباح الخير. خلوني النهاردة أوريكم المورنينج روتين بتاعي أو روتيني الصباحي. أنا ببتدي الصباح بتاعي بأن أنا أعمل لنفسي كوباية قهوة، وللأسف أنا بشرب قهوة على الريق لأني مش بعرف أعمل أي حاجة قبل ما أشرب كوباية القهوة بتاعتي. وعلى ما القهوة تجهز أنا بكون برتب الأوضة بتاعتي، بكون سايباها كده زي ما انتوا شايفين تخلص، برتب الأوضة وكمان بعمل سكين كير روتين. وبعدين باجي اخد القهوة بتاعتي وباخد الخطوة التانية في روتيني الصباحي، وهي الجورنالينج. عادة الجورنالينج بالنسبة لي هي من أهم العادات اللي أنا اكتسبتها الفترة اللي فاتت، لأن هي كانت بالنسبة لي أكتر حاجة بتخليني حاسة بصفاء ذهن على مدار اليوم. بطلع كل الأفكار بتاعتي على الورق وبكون بادئة يومي وأنا ذهني صافي، مش مشغولة بأي حاجة ولا دماغي مشغولة بأفكار كتير ملهاش لازمة. وبعدين ببتدي أخطط ليومي. أنا بالمناسبة نظام شغلي هايبرد، يعني في أيام بشتغل فيها من المكتب وأيام بشتغل فيها من البيت. النهاردة ده يوم هشتغل فيه من البيت. ببتدي أكتب الخطط اللي أنا عايزة أعملها النهاردة والحاجات اللي أنا عايزة أخلصها، وبحاول على قد ما أقدر أكون واقعية علشان ما اصطدمش بأي حاجة غير واقعية ممكن تكون تحصل في اليوم، وأكون قادرة أخلص مهامي بشكل كويس بدون ما أحس إن أنا منهكة. تاني عادة اكتسبتها إلى جانب الجورنالينج هي المديتيشن. أنا بستخدم ابليكيشن اسمه Waking Up بيقدم لي كل يوم جلسة مديتيشن جديدة مدتها بتتراوح من 10 ل 12 دقيقة ماكسيمم، وكمان عندهم مكتبة صوتية كبيرة جدا بتعلم المديتيشن وكمان بتناقش النظريات المختلفة حوالين المديتيشن. بعد المديتيشن بيكون جاي وقت الفطار. انا بحاول على قد ما اقدر، لان انا عندي مشكله مع البنج ايتنج، ان انا اخلي فطوري يكون فيه نسبه بروتين عاليه. فالنهارده هعمل بيكون وسكرامبلد ايجز. ويعني نصيحه يعني علشان يطلع السكرامبلد ايجز معاكو مويست وطعمه حلو، هو ان انتوا تفضلوا تقلبوه بشكل مستمر، شويه على النار وشويه تشيلوه من على النار، وبيطلع مظبوط وكل مره ما بيخيبش ظن. وبكده أكون خلصت تحضير الفطار، وأوعدكم إن بصراحة طعمه أحلى بكتير من شكله. وباخد فطاري وببتدي أقعد أقرأ وأنا عمالة باكل. وقت تصوير الفيديو كنت بقرأ رواية اسمها ستونر، وحقيقة عجبتني جدا وهعمل عنها مراجعة قريب. عشان انا حاليا بشتغل في الماركتينج، فبحاول اتعلم حاجات جديدة. الماركتينج من اكتر الحاجات المتجددة اللي لسه الناس بتستكشفها. انا حاليا بذاكر كورس فيسبوك ماركتينج بيتكلم عن الاعلانات بتاعة فيسبوك وهكذا. بعد ما بخلص مذاكرة ببتدي شغلي بشكل طبيعي تماما، وببتدي يومي وبنشوف هنعمل ايه النهاردة وبس كده. ده كان روتيني الصباحي، بحاول ان على قد ما اقدر ان انا اخليه بسيط. لو عجبكم الفيديو ده وحابين ان انا اعمل فيديوهات تانية من نفس النوع، ياريت تقولولي في الكومنتس تحت. كمان ياريت تتابعوني على انستجرام نادين ستود بوك شيلف. اشوفكم قريب في فيديو جديد. مع السلامة.